ابو طبر ايمن حسين، شلون هيج جول، شلون لعب؟ بس لا، انا زعلان، قول لي ليش؟ ايش؟ قبل اللعبة قلت لك ابى ابوسك ورحت، ايش صار وياك؟ قلت اول جول تقول 65، ليش؟ اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والشكر. مبارك لجماهيرنا هذا الفوز. Hard luck المنتخب اليمني. مثل ما شفت، المباراة كانت صعبه، تكتل كثير من المنتخب اليمني، منتخب محترم. اضعنا الكثير من الفرص، لكن في بداية البطولة هو الحصول على ثلاث نقاط وهذا المهم. افتتاحيه يعني. مباراة افتتاحيه، مثل ما شفت استحواذ يمكن من 75 الى 80%. المدرب قدر يغير في التشكيلة في الشوط الثاني، والحمد لله والشكر. قلت لك هو الحصول على ثلاث نقاط الاهم. ايمن، ما تحس ان الفريق امام اليمن، اليمن بس فاتح مساحات، صحيح انه مغلق، بس ما في عندكم احد اخترق كمهاري؟ اول عرضيه، عرضيتين، انت خطفت منها جول، يعني تاخرتوا حتى في التصويب من الخارج، ما حد كان يشوت. شوف، هو يدافعون تقريبا، بيدافعوا بثمان تسع لاعبين. هاي 10، كل اللاعبين يدافعون، اكيد ما راح يكون اختراق من العمق، راح يكون يعني هاي يم الكادر التدريبي قالنا اللعب على الجوانب. دائما ما مرات حتى على الجانب ما يخلون مسكرين. قلت لك هو المهم والاهم هو الحصول على ثلاث نقاط. صح. والحضور هذا الجمهور، وننتظر الطوفان ان شاء الله يجي. انا كتبت لما سجلت انت جول، قلت خلاص، هداف هالسنه. ان شاء الله، قوة الله. تستاهل تستاهل.